سالي تو الموند، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نعاود نولو لي غوسيت تاع الصيف. اليوم جبت لكم غوسيت هايله تهنيك من التخمام، واش ديري في العشاء ولا واش ديري في الغداء. تبعوني et vous allez découvrir une très bonne recette, très riche et qu'on peut varier et qu'on peut présenter avec une bonne salade. Voilà. Donc هنا درت كاس حليب، مغرفة كبيرة لوفور، مغرفة سكر، شوية الملح على حسب عينك ميزانك، un peu de levure chimique وحبة بيض. Voilà. Ma cam n'était pas allumée au début, donc j'ai arrêté la première étape, mais c'est pas grave. انا قلت لكم واش درت: كاس حليب، مغرفة كبيرة لوفور، مغرفة سكر، الملح، un peu de levure chimique شوية ما تكثرش، ولا حبة بيض، وحركي كلش. فوالا خلطي avec un fouet هكاك باش يدخلوا في بعضهم لي زانغريديون. فوالا دوك نزيدو لو فرomage. انا درت لي فرomage اللي عندي في الدار، وديري ديري واش حبيتي، نيمبورط كال فرomage. انا كان عندي ان بو دو بارميزان، عندي موتزاريلا، عندي فرomage فوندو، دونك خلطتهم كامل درتهم. مي انتي تقدري ديري واش حبيتي الفرomage. هنايا زدت نص حبه طرشي صفار، نص حبه طرشي احمر، وجوج حبات حار. احيانا نحبو الحار في الدار، دونك تقدري تزيدي اكتر من هكذا. قد ما تكثري طرشي جبنين اون توليكا، تقدري ما ديريش الحار. انا ما عنديش بصل خضر، كان عندي البصل نزيدو مي جافي با. جبنين تاني تزيدي معاه لونيون فيغ. فوالا زيدي الطون، تحبي ديري اون با دو طون كومبلي بالزيت تاعها، ولا تحبي ما ديريش الزيت. الا درتي الطون بالزيت تاعو ما ديريش الزيت، سينو نحيلو الزيت وديريه كيما راني ندير انا هكا. شوفي حيلو الزيت هذيك وحطيه. قلت لك تحبي ديريها بالزيت، ما تسحقيش ومن بعد ديري الزيت. فوالا نعصر مليح ونحطو. نزيدو شويه فلفل كحل، un peu de poivre noir, un peu de persil. Donc on a le poivron doux et le poivron fort, le thon, le fromage, le fil khail, poivre noir et persil. On peut remplacer le thon par le blanc de poulet، تقليه من الاول ومع الديرين، ولا بلونداجي ثاني تقليها مع البصل وديريها. كيما راكي تشوفي انا زدت ان دومي كوب دو بويون بولي pour donner plus de goût. تحطيه في الحليب يذوب، وتزيدي لا فارين بالعقل حتى تلم العجينه. فوالا هكا تزيدي غير بالعقل حتى تشوفي العجينه تاعك تلمت، تبقى طريه شويه بيان سور، ما تلبسيهاش هكذا. فوالا هاي اللي تلمت العجينه تاعي وراهي طريه. نزيد لها لي مورسو دو بور ونبقى ندخل فيهم بالعقل. en même temps je travaille la pâte. voilà je travaille un peu la pâte en même temps ندخل الزبده هذيك لو بور. فوالا هكا ليجيرمون خدميها، دلكيها شويه، خدميها. il faut travailler la pâte حتى تدخل الزبده كامل. واحد 5 مينوت هكا. C'est un pain très très bon.
يعني اكتر من رائع، بنين بزاف. انا كملت العجينه تاعي، الزبده هذيك دخلت كامل داخل. دونك ندير لها بيت فارين شويه هكا من الفوق باش متلصقش بزاف، شويه طريه، ونحطها نغطيها ونخليها تخمر. فوالا شوفوا بعد ما خمرت هايليك حطيها وخليها هاي تبان بعد دوبلي دو فوليوم. دونك كي تخمر نحي تجيبيها عاودي هبطيها ولا ديغازي، ديري شويه مع الطرف هكذايا شويه بيت فارين باش نحى فاسيلمون هكذا. شوفي فوالا سهله وتهنيك. كيفاش يقولوا دو زون منها خبز، منها فيها الطون اللي غيش، فيها الطون، فيها البوافرون، فيها لونيون عندك. ما درتش لونيون تقدري ديري مم الزيتون خضر مقطع صغير، وقد ما تكثري لو بوافرون والفرomage والطون ولا لا فيونداشي ولا تجي بنينه بيان سور. والله يبارك هاد العجينه راح ديري خبزات كبار كبار تاع الصح. تقدري ديري 4 موين ولا تقدري ديري خبيزات صغار. اجي اطبق لها كامل هذاك الخميره، نزيد نخليها تريح شويه encore 10 مينوت، 10 مينوت هكذاك. عاودي تجيبيها فوالا. moi je l'ai partagé en 2 درت خبزات كبار، انتي ديري كما تحبي واش يساعدك. فوالا ديري 2 خبزات ولا ديري 4 ولا ديري خبيزات صغار كيما حبيتي، يجيك حتى 8 سي با بلوس. فوالا حطيهم يرتاحوا شويه، قد ما يرتاح العجين يجيك ساهل باش تحليه. ديري ان بوت فارين باش ما تلصقلكش، حليها بالحلال تتحل فريمون بيان. راهي هايله لاباط، شوفي حليها كيما تحلي خبز فطير، ماشي خشينه بزاف ماشي رقيقه. دوك تشوفي كيفاش حليتها، وانا درتها كبيره الله يبارك. عندي طاجين كبير، انا عندي طاجين الكتريك بالغطاء، وانتي ديريها تحبي في الفوق تحبي في. الا درتيها في الفوق زيدي لها شويه بيض من الفوق شي ساندويتش، ولا ديريها في الطاجين عادي. فوالا دونك ماهيش خشينه بزاف العجينه، سي كيما الفطير، كيما نديرو الفطير. والعجينه الشابه تمشي وحدها والله العظيم رائعه ماغيفيك. قلتلك تقدري ديريها شغل اون بيتزا. فوالا فيها هكذا. شوفي كيفاش حليتها، وزيدي غطيها وخليها تريح شويه. فوالا هاني جبت داك الطاجين تاعي حطيتها فيه، وافيك اون فورشيت جو في دي ترو هكا باش ما تنفخش بزاف. دونك انا جي في 2 سورت، وحده درت لها دي ترو وحده ما درتلهاش، وزالي فواغ لا ديفيرونس. هكذا وخليها ديريه الطاجين يسخن مليح، ومن بعد نقصيلو وحطيها. شوفي كيفاش جات الله يبارك مانيفيك روعه.
القرفة والبنة. دونك انا هاد جي بريباري هاد لويل دوليف باش نوريكم كيفاش درتها، وحارة ونحطها من الفوق. فوالا هاد كنبنسو نحط لها شويه زيت زيتون افيك لي زيرب هادوك لي يعني انا وجدتها في الدار هذه باش نهار نوريكم كيفاش درتها. فوالا هكذاك سخونه غير تقلبيها ديري لها زبده ولا زيت زيتون ولا كل واحد باش يحب. دونك نديرو لا دوزيام الخبزه الثانيه. شوفي العجينه الله يبارك كيفاش هاي تمشي وحدها طريه تجي روعه روعه، تجي خفيفه وبنينه. لازم تجربوها. moi je vous conseille تجربوها. vous n'allez pas vous en passer من بعد منها ديروها تولي ديروها تجيكم في راسكم تروحوا ديروها ما تخدمي على عشاء ما والو. تزيد معاها يوم بون سالاد ولا وحدها تكفي. انا خليها غطيت لا دوزيام تاني. شوفوا كيفاش هاي تنفخ لا دوزيام ما درتلهاش هادوك لي تخوب لا فرشه. تشوفوا كيفاش دير راكم تشوفوا كيفاش جات رائعه تاني مانيفيك. شوفوا بنابل هادوك. هذه هي الخبزه نتاعنا. شوفوا شحال شابه الكولور تاعها. والبنه ما نقولكمش الفرomage والطون والبوافرون ولا عندكم لونيون قلت لك زيدي لونيون زيدي لي زوليف فيرت. فوالا هذه هي. جيسبر تجربوها وتقولوا لي. ça serait bien. J'ai même une page sur Facebook, Zaho Lifestyle. هذه لا دوزيام. شوفوا الله يبارك قد منها وطاجين كبير اللي عندي فريمون كبير الكتريك. دونك هذه الزيت اللي وجدتها لا بروشين فوا نقول لكم كيفاش درتها بلو رومارين ولو تاي تو سا. شوفوا كي قسمتها. شوفوا الله يبارك قد منها. شوفوا كيفاش جات رائعه. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. شوفي طراوه. لا غير هايله والله. شوف شحال هايله. شاهدكم في الجنه ونتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو. entre temps نخليكم على خير et je vous embrasse très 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 fort.